عليكم السلام. اهلا وسهلا بكم احبتي في هذه الحلقه 422 من برنامج لحظات قرانيه. ولا زلنا مع قصه يوسف، وعنوان هذه الحلقه هي الحلقه الثانيه: كفار مصر في عهد يوسف خير من المصريين اليوم. يعني توقفنا في الحلقه السابقه يعني عند قوله سبحانه وتعالى يحكي عما حدث: واستبق الباب وقدت قميصه من دبر والفيا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من اراد باهلك سوءا الا ان يسجن او عذاب اليم. وهو دافع عن نفسه يوسف عليه السلام قال هي راودتني عن نفسي. موقف الرجل، وهنا يعني يدل على حلم هذا الرجل اللي هو عزيز مصر، يعني رئيس وزراء مصر، أنه لم يتسرع في الحكم، بل عقد مجلسا يعرض فيه الأمر، يعني مش فوت الموضوع، وما أصدرش قرار بإعدام الولد، وكان ممكن يعدمه لأنه طبعا هو سيده وهو صاحبه وهو مملوكه، لكن يعني كون جلسة عرفية، وكان الذي يقود هذه الجلسة واحد قريب لامرأة العزيز. ففي الجلسة بقى الراجل اللي هو من أهلها، ربنا يقول وشهد شاهد من أهلها، الراجل ده راجل روعة. خلي بالك لو ده حصل في مصر النهاردة وزوجة من المجتمع الملأ اللي موجود في مصر دلوقتي الفاسد اتهمت أي حد بأنه بيعمل أي حاجة، تليفون من جوزها صاحب النفوذ والراجل ده يروح ورا الشمس، بل عندها خدام أو خدامة بتعذبها وتضربها إلى آخره. بل بص للسعودية والحاجات اللي بتطلع وهم بيضربوا الناس اللي بيشتغلوا عندهم، يحطوا على راسهم مش عارف ايه ويضربوهم ويعذبوهم وطلعوا ده كله في الفيديوهات. يعني سوء معاملة من يعمل عندهم سواء كان في مصر أو في السعودية أو في غيرها، مع أنهم ليسوا أرقاء، دول ناس أحرار، ناس جايين يشتغلوا، ناس أشراف جايين يدوروا على رزق أولادهم، لكن يساءوا يعني التعامل معهم. عكس كده في مصر القضية خطيرة جدا. الراجل مراته بتتهم آه، العبد بتاعها بأنه بيتحرش بيها، والعبد بيقول لك لا والله ما حصل. فالزوج بكل موضوعية عمل ناس تحقق في الموضوع، فجاب وشاهد شاهد من أهله. الراجل الشاهد ده راجل حكيم جدا، قال إذا كان القميص بتاعه اتشق من أمام يبقى معنى كده هو اللي كان بيهجم عليه، هو اللي كان بيهجم عليه وبتحوشه فقطع قميصه. إذا كان القميص بتاعه تمزق من خلف يبقى لا، يبقى هو اللي كان بيجري وهي اللي شدته من خلف. فجابوا القميص، لقوا القميص يعني قطع من خلف. فشوفوا الراجل قال ايه. قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من اهلها ان كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. شوفوا الراجل روعة هنا، هم حطوهم هم الاتنين في ميزان واحد، ست البيت ومرات رئيس الوزراء والخدام العبد بتاعها، وقال لك حكم كده حكم عقلي ورائع وفي منتهى المساواة. إذا كان قميصه قد من دبر يبقى هي اللي متجنية، إن كان قميصه قد من قبل يبقى هي بريئة وهو المتجني. يا حسرة على القضاء في مصر في هذا الوقت. أنا شفت فيديو واحد قاضي بيحكم، بيعمل خطبة، طبعا الحكم بتاعه ظلم، ولا عارف يقرأ المكتوب ولا عارف يقرأ الآيات القرآنية، راجل عامي ثقافيا، لكن طبعا ده من أسياد البلد. شوف الفارق
بين القضاء، حتى القضاء العرفي في مصر في عصر يوسف عليه السلام، وبين القضاء المنحط في مصر في هذا الوقت. إن كان قميصه قد من قبل فسرقت وهو من كاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وما صدق به. فلما رأى الراجل الشاهد أو القاضي قميصه قد من دبر، قال إيه بقى؟ هل بقى راح جاي ومبوظ في الأدلة؟ وهل حكم حكم ظالم؟ وديت قريبته، يعني شهادة من أهلها، دي قريبته وقدام جوزها، ولما يحكم باتهامها وبيحكم بان هي كذا كذا يبقى دي حاجه فظيعه جدا. لكن الرجل لا تاخذه في العدل لومة لائم. فلما راى قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن، ان كيدكن عظيم. ده بقى التدبير بتاعك انت، يخرب بيتك. بعض الناس السطحيين يقول لك ده ربنا قال عن النسوان ان كيدكن عظيم. لا يا كبدي، الله سبحانه وتعالى هنا يحكي قصصا فإنما ينسب القول إلى صاحبه. يعني إذا ده مش قول ربنا إن كيدكن عظيم، ده قول الراجل المحترم ده، وبيقولوا للست دي، فده مش قول ربنا. لما فرعون يقول ربنا سبحانه وتعالى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، ده مش ربنا اللي بيقول كده، ده فرعون اللي بيقول كده. يعني لابد أن نعرف أن القصص القرآني ينسب فيه القول لصاحبه، مش كلام. يعني ربنا بيحكي هذا، مش معنى كده ان ربنا اللي قال هذا. فانه من كيدكن ان كيدكن عظيم، ده قول هذا الرجل لزوجة عزيز مصر. بعد كده، بعد الحكم وقال لها انت اللي عملت كده، وده كيدك وكيدك عظيم، قال يوسف اعرض عن هذا، معلش يا ابني انسى الموضوع ده. وبين التفت له وقال واستغفري لذنبك انك كنت من الخاطئين. يا سلام، استغفري لمين؟ استغفري ربنا لذنبك انك كنت من الخاطئين. شوف هنا احنا قدام راجل مؤمن عارف ربنا وبيحكم بالعدل، ولا تأخذه يعني زي ما ربنا سبحانه وتعالى يعني وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، ده قريبته، لكن قال كلمة العدل وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، ده من ضمن الوصايا العشر التي جاءت في سورة الأنعام. فهذا الرجل المؤمن يحكم بالعدل، حتى العدل هذا ضد قريبته، لكن قال كلمة الحق سبحانه وتعالى. سبحان الله سبحانه وتعالى الذي يأمر بالعدل والإحسان، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. واستغفر لذنبك إنك كنت من الخاطئين. يعني نكرر ثانيا أن هذا العدل الذي حكم به هذا الرجل المصري من 5000 سنة، حين نقارنه بحالة العدل في مصر الآن نجد تناقضا فظيعا. الأبرياء حتى بدون محاكمة اختفاء قسري، ويلقى بهم في سجون سرية ويقتلون أحيانا ولا يعرف إلى أين انتهوا. وحين يصل أحد منهم بعد يعني الحبس الاحتياطي، ممكن يقعد كم سنة في حبس احتياطي بدون محاكمة، وحتى حين يحاكم يحكم عليه بالتليفون، حطوا في كذا إلى آخره. وقد شهدنا هذا حين كنا في مصر. نذكركم أحبتي أن الله سبحانه وتعالى أرسل رسله كلهم بلا إله إلا الله، وأنه جل وعلا كرر لا إله إلا الله في القصص القرآني وفي غيره كي يتعظ المحمديون. ولكن المحمديين يعبدون غير الله ويقدسون غير الله، يقدسون آلهة اسمها محمدا وعليا والحسين والبخاري إلى آخره. وإذا نصحناهم أنكروا أنهم مشركون. والله سبحانه وتعالى يعني يقول على المشركين يوم الحشر سيقسمون أنهم ما كانوا مشركين. لهذا نعظهم ولا نمل من الوعظ، ونعظهم خوفا عليهم يعني من استمرار هذه المذابح. ونقول أن المذابح حدثت في بلاد مثل اليابان وألمانيا ورواندا ونهضت لأنه ليس فيها كهنوت،
ولكن طالما يظل الكهنوت متحكما في بلاد المحمديين سيظلون في حرب أهلية مستمرة. أهلا بكم أحبتي في برنامج لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.